رورابلي اسم تحمله أزقة وعرة بالمدينة القديمة في عمق المديع، بيوت لا يمكن إلا أن تقشعر لها الأبدان من شدة البؤس المحيط بها، منازل على شفا حفرة من الانهيار في أي لحظة تكاد الرياح تميل بها تارة وتسقط أحجارها وجدرانها فوق رؤوس ساكنيها. الحي العتيق المدينة الأولى تاع المديع، وش نقول لكم؟ عينا والله عينا، عينا نجروا على الساكن هذا باش يعطونا ولا يرحلونا ولا ما طولناش. لا حياة لي من تنادي. تارة أخرى مشهد مخيف لا يمكن إلا أن ينأى بك عن المدينة العريقة التي ألفناها، ليحملك إلى عالم صادم أشبه بما نراه من دمار في مدن دمرتها الحروب من شدة الخراب المحيط بها. تشتم النغدوش والله ما نرقدو بيتو قاعدين ما قاعدين، والله غير كارثة. كل يوم نستناو فيها طيح علينا، كل يوم نستناو ما تأمنش روحك كيف عايشين. القطرة من ذاك يطيح الحجر من الصور، وراك تشوف حالتنا في طياب نطيب برا البرد. بيوت رغم اندثار ملامحها وتحولها مع مرور الزمن إلى أكوام من الحجارة والحديد، إلا أن العائلات المعوزة أبت إلا أن تتمسك بها تفادياً للمبيت في الشارع وخوفاً على نفسها من مصير مجهول.